والنجم والشجر يسجدان وفضل زمانا على زمان كما فضل مكانا على مكان وانسان على انسان ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له لا ضد له ولا ند له ولا مثل له ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا ومولانا الذي أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ياخذ عني هؤلاء الكلمات فيعمل بهن او يعلم من يعمل بهن فقلت ابو هريره انا يا رسول الله فاخذ بيدي فعد خمسا وقال اتق المحارم تكن اعبد الناس وارض بما قسم الله لك تكن اغنى الناس واحسن الى جارك تكن مؤمنا واحب للناس ما تحب لنفسك ولا تكسر الزحف فإن كثرة الزحك تموت القلب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال تعالى في شأن حبيبه ومحبوبه ومعشوقه مخبرا وآمرا. إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عِلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا شَكُلِيْنَا مَجْرِدُ الْبُرِيِّ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم على آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إنا نستعينك اللهم إنا نجعل اللهم إنك عفو اللهم إياك نعبد اللهم اهدنا الصراط المستقيم مومن جو فدا نقش کا مومن جو فدا نقش کفے پائے ہو ہو زیر قدم آج بھی عالم کا خزینہ ہو زیر قدم آج بھی عالم کا خزینہ گر سنت نببی کی کرے پیرو بھی امہ گر سنت نبی کی کرے پیرو بھی سے نکل جائے گا پھر اس کا سفینہ سے نکل جائے گا پھر اس کا کہو کو کا مختار خدا تم کو بنایا ن کا مختار خدا تم کو بنایا امت کی نگہبان خدا تم کو بنایا امت کی نگہبان خدا تم کو بنایا آش کو بنایا عاشق ہو برادر شہن شاہ دعا عاشق ہو برادر اے شہن شہد دعالوم مشکو سے زیادہ مبارک جس کا قصیدہ مشکو سے زیادہ مبارک جس کا قصیدہ